حبيبتك لي كمان؟ لا، بس انتي ما أكلتي شي من الصبح. وانتي ما أكلتي؟ تمام، رح أكل وعمر رح يأكل. امتى رح يطيب عمي؟ بدنا نستنى شوي حبيبتي، لا تخافي. تمام، بردانة شي؟ يلا واشربي الحليب. خير مرت عمي، ليش اجيتي عمي؟ منيح؟ كأنه فارقة معكم؟ قاعدين هون عم تأكلوا؟ مرت عمي جنيتي، ليش هيك عم تقولي؟ البنت جاعت وعم تأكل، شو فيها؟ ايه جنيت، انتو خليتوني جن. انا مو قدراني اشرب نقطة مي وانتو قاعدين عم تأكلوا ومبسوطين. عمكم فات على العمليات والدكتورة قال رح ينصاب بالشلل. شو عم تقولي؟ عم قول عمكن ما رح يقدر يمشي وكل هالشي صار بسببكن. مبسوطين هلأ؟ أه؟ لا تاكلوا البسكوت هيك، عملوا كاسة شاي. مرت عمي لا تعملي هيك، ونحنا كمان زعلانين. ايه هالشي واضح. فكرتوا شي مرة قديش أنا عم بتحمل من وقت ما جيتوا لهون والمصايب فوق راسنا؟ بكفي مرت عمي، ونحنا بشر كمان. اهدى عمر. كيف بدك يعني اهدى؟ مليت من اهانتها لنا دائما. كل هالشي صار لما كان اخي عم يحاول يحمي بنتك ابك. مو انتي الوحيده اللي زعلانه، ونحن كمان زعلانين، بس بسببك انا ما اقدر اضل جنب عمي هلا. اذا كان هذا زوجك فهو بيكون عمي. يا عبي الشوم عليك، يلا تعا واضربني لشوف عن جد قليل تربايه. هذا انت بكفي عمر، ما تحكي معه بهالطريقه. كيف احكي لكان؟ ليش نحن مجبرين نحكي بشكل صح؟ نحن شو عملنا له؟ دائما بتجي وبتهيننا. كنا رح نروح ونلاقي مكان نريح راسنا فيه. نحن ليش احتجنا إليك؟ ليش؟ لا تقول كنا رح نروح يا سيد عمر. إذا بدكن تروحوا الباب بيطالع جمال، يلا شو ناطرين؟ خدوا غراضكن وانقلعوا بقى. مرت عمي، يلا انقلعوا من هون. مرت عمي وقفي. مرت عمي اتركني هيك. اهدي بعد. مرت عمي انقلعوا من هون. انت جنيتي خلص. شو عم تساوي؟ يا عبي الشوم عليكم، انقلعوا يا ناكرين الجميل، انقلعوا. مرت عمي شو عم تساوي؟ ما بقى بدي اشوف وش حدا فيكم هون. بكفي عمر تعال. زوجي رح ينصاب بالشلل ورح ضل مع اولادي لحالي وما حدا مهتم فيني ابدا. لك الله يلعنكم كلكم. يا عيب السوم عليكم. تلبسي. الله ياخدكم. يا عيب السوم عليكم يا ناكرين الجميل، انقلعوا. كفي بقى، شو عم تساوي؟ اتركها لا ترد عليها. شو بدي اعمل يا ربي؟ جوزي رح ينصاب بالشلل وما حدا عم يفكر فينا. لكن انقلعوا. تمام، لا تبكوا. يا ربي دخيلك. هلا بروح وبحكي معك. هلا لك كل شي صار بسببكم، لكن انقلعوا. ما بدي اشوف وش حدا فيكن ابدا. روحوا اعتذر منا، قليلي شو اعمل. لا لا تروح هلا، مالك شايفه قديش عم عصبة؟ يا ربي ساعدني يا رب. بترجاك تعال نروح من هون. تعالي امل. انقلعوا، لكن انقلعوا من هون. يا عيب الشوم عليكن، كل شي صار بسببكن، لكن انقلعوا بقى، ما بدي اشوف حدا فيكن. Belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek hayat.